Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. والنهارده يا جماعه معانا شرح جديد بس بعيدا عن المجال. عارفين انتوا برنامج يعني عايزين نغير صوتك نخليه زي صوت جوجل، تقدر تغير صوتك تخليه زي صوت جوجل اللي هو زي باليز بالظبط كده. كل اللي هتحتاجوه البرنامج ده، بس هتلاقوه على جوجل بلاي، بس انا هسيب لكم الرابط بتاعه متهكر وخلينا نبدا بيه. اول حاجه تدخلوا عليه سنعدل الاعلانات وجاي. تمام كده البرنامج فتح معانا. انت دلوقتي عايز تغير الصوت تخليه زي الصوت اللي انت بتشوفه في الفيديوهات بتاعت اليوتيوب. هتدخل هنا على علامة الوش ده، هتغير دي، هتخليها الكلمة دي. تمام، هي دي انت اول ما تغيرها هتلاقيها معمولة بالانجلش، غيرها واطلع فوق خالص كده هتلاقيها بالعربي بس، وغير كلمة ليلى دي خليها ماجد. دوس باك، اكتب بقى هنا كده، اكتب مثلا خلينا نجرب باليز، يلا كده وندوس هنا بليز. سامعين الصوت؟ بليز. خلينا نكتب اي حاجة تاني، مثلا مرحبا بك، اي حاجة، يلا وندوس كده وكده. مرحبا بك. شايفين الصوت بيبقى عامل ازاي؟ تقدر تحطه على الفيديوهات براحتك، تقدر تعدل عليه براحتك. انا هسيب لكم لينك البرنامج ده مهكر من غير اعلانات من غير اي حاجة. ويا رب يكون البرنامج عجبكم يا رب. ولو عجبكم ما تنسوش تعملوا شير وسبسكرايب ولايك وتدعمونا يا شباب، عشان احنا بجد محتاجين الدعم ده عشان نستمر معاكم ان شاء الله ونقدم لكم كل جديد. ويلا يا جماعة، عايزين حاجة؟ سلام.